مريض انت مريض. لا حجي، مو مريض. ها، لا هسه بس وقت دايخه شوي حجي. حط عليها يا ابني، انت مطي. الله يساعدك دكتور. الله يساعدك يا ابني، شبيك؟ دكتور، هاي الحالة جت لي وايد. شنو هي هاي الحالة؟ ما ادري، كحه كحه. هاي صار زين عندك؟ تقريبا سنة ونص، حتى تصور طلقت من مرتي. والله؟ زين، اقول لك، هاي صار زين عندك شهر؟ شهر؟ إيه. ترى صار هاي من عندي هاي الحالة. شو صار لك؟ والله يمكن شهرين. انت هم زعلت جماعتك من وراها؟ والله زعلتهم، والله تحكي وياهم. هاي طال العيادة شوفه. هاي شو وقت وشنو الوجبات تاخذها وياها؟ هاي 3 ايام باليوم طال دكتور. 3 ايام؟ ايه. اي، وبعد سوالف شنو سويت؟ وقال لي تشرب اثناء الاكل، لان اثناء الاكل تشرق. والله. ومو قبل الاكل؟ لا لا. زين، اقول لك. خليني اكتب لك على هاي. قلت لي تاخذها. الوصف، والله خلاص زين انا. تريدها؟ اي، اريد انا. هاي ثلاث. زين، هاي كم مرة استخدم اليوم؟ 3 مرات و10 ايام. والله؟ والله. زين. اذا ما طبيت ارجع اليوم، انت قاعد هنا. والله. الله الله. يلا في امان الله. والله نظارات. الله يساعدك دكتور. هلا ابني، هلا هلا. دكتور، والله جايك لك تنقذني. يا حبيبي، بدون الله. والله صبعي شوية منها انجرح. اوه، شنو هاي؟ يوجعني، ما اقدر انام منه. لا اله الا الله ابني، لا اله الا الله. والله ابني، والله خلينا نشوفه. دكتور، لا. مجروح انت وهيك؟ يوجعني يوجعني دكتور. ام داي، شو اكتب لك هسه؟ شو اكتب لك؟ اكتب لك شنو؟ مو دكتور، انزلق بالباب. استغفر الله، هسه اكتب لك، هسه اكتب لك. لا يخزن، لا يخزن، تعال شوفه دا يطلع دم. هاك هذا الشربة ملهي، هذا الشربة فين شو تسوي له؟ هذا هو الطيب، انت مجروح ابني، مجروح. روح روح، خلي امك تلوليك وتنام. زين، ما عندك منها طلقه صغيرة؟ لا اله الا الله، شو يا عمو؟ لي سنة حماله ما يصير. حماله حماله. حمالة، عندي. حمالة. حماله ما عندنا شغلات، لكن عمو ما عنده حماله، اعتذر انا. حرام دكتور، هسه يعني لا احط عليه لو شربه؟ حط عليها يا ابني، انت مطي. الفه لو لا؟ اي، لفه لفه، انت مجروح مجروح. اما حطيت قطنه لو لا، لو لفيت بر؟ لا لا، لفه لفه. ها، يعني ما اخذ. إي، لا أخذ. مشكورين دكتور. هلو هلو. شبيك شبيك؟ هاي شوفه. اشوف التفاصيل بورقه. براحتك دكتور، براحتك. اعطيني ورقة. هاي معطيك اياها. لا، فلوس. انا دفعت بالاستمارة، عشان انا معطيك فلوس. اريد فلوس. ايش قد تريد؟ اريد الورقة. دش بس شنو بالورقة؟ 27,000، يلا ما اشتغل. ليش؟ اعطيني فلوس. هذا شوف شنو بيه، شوف شوف. اعطيني فلوس. لا اله الا الله، هاك بس فلوس الدكاترة. 127,000. انت مخبط؟ جيبي. يلا بس طيبني، بس طيبني. ويزي والله شوية كيف. يلا طيبنا، ها. خويا، ما انت ما بيك شيء، ما بيك شيء. انت صدق ما بيك شيء؟ والله ما بيك شيء. دكتور، انا مريض، اشوف شنو بيه. ما بيك شيء، والله ما بيك شيء، هاي بعد. لا اله الا الله، دكتور، مريض، انا مريض. هاي الاستمارة كلها طيب، هاي على سرطان الاسم مينيز ما شنو هاي الدكاترة. ما بيك شيء، والله ما بيك شيء، ها. مريض مريض، انا مريض، انت شوفني صدق، ده شوفني مريض. طيب شوي. اوه، هاي ده شنو؟ بيك مرض بالقلب. هذا الصحيح دكتور، الله عاش ايدك، وبعد. وتمزق بذانك وسحب خشمك. اي. وهاي. هسه مريض؟ اي باقي. مشكور، تفضل تفضل. السلام عليكم، تفضل تفضل تعال. تفضل. تفضل تعال، السلام عليكم. اذهب ابني. السلام عليكم. هلا عمو. والله انا عندي حالي، ما ادري، صار لي فيها يمكن 5 اشهر. 5 اشهر؟ اي، 5 اشهر. زين. شو تعاني، شو تعاني انت؟ انا عندي ما يسمونه حاله انفصام بالشخصية، احكي انا يعني شلون مباشرة يعني. مريض، انت مريض. لا حكي، مو مريض. ها، لا هسه بس وقت دايخه شوي حكي. لا، مو مريض. ها. انا احكي ويا شخص ثاني، هذا هو. نظام فخذين يسمونه. إيه، فهمت فهمت فهمت. فهمت، راتب لك وصفه، ما ماخذ وصفه والله. والله وصفه، تريد ابر؟ لا. ولا تحاميل؟ لا، شو اسوي؟ انا قلت لك هذا يمي، جاب هاي قاعد يمي. هسه هسه هسه. هذا ترى منين؟ ابني ابني، هسه هسه اعتبرك وصفه من هاي الوصفة الزينة. ثلاثة وصفتين. عينك هاجي اكتب. دا اكتب لك وصفة. وصفة زينة. اسمك يا ابني، اسمك؟ اسمه. اسمك انت؟ اسمه محمد. انت اسمك يا ابني؟ اسمي زين. زين؟ زين شنو؟ حسين، اسمه محمد عبد الزهرة. محمد عبد الزهرة. انت اسمك يا ام حسين؟ حسين حامد. حسين حامد. حسين حامد. حسين حامد، ان شاء الله تاخذها هاي وتصيب ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. يلا قوم. شوف الدكتور، انا اقوم اطيب عليه. ان شاء الله، ان شاء الله تصيب ان شاء زين الله. دكتور، زين. ما خلي يعني. انا ما عندي. يلا امشي قدامي، يلا تفضل. اقول لك ليش ما معزوم؟